السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم مع قناة كريم كندا فلوكس. هاد القناة اللي كتجيب لكم الجديد دائما واللي كتوضح لكم حتى اللي كانت شي حاجة اللي هي ديجا كاينة ولكن مخبية وما بيناش عليها غبار وغبار، خاص الواحد في الحقيقة يقلب عليها باش يجبدها باش تبان للجميع. اخواني اخواتي، هنايا غنتكلم لكم عندي موضوع في الحقيقه هو متشعب في بزاف ديال الامور. اولا كاينه لا سيونس دانفورماسيون سور ليميغراسيون او كندا. اخواني، واحد المعلومه مهمه اليوم. اليوم رحنا لو 9 اكتوبر 2019 و لو 19 اكتوبر ان شاء الله بحول الله غادي تكون اون سيونس دانفورماسيون غادي تكون في طنجه. اخواني، معلومه مهمه بزاف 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 غادي كنتقاسمها معكم. ها انتم اخواني، شوفوا المعلومه هذه، خصكم تسجلوا. شوفوا معايا: سيسيون d'information sur l'immigration au Canada via entrée express. Êtes-vous intéressé par l'immigration au Canada et voulez-vous apprendre comment préparer votre demande؟ يعني الا راكم مهتمين باش انكم تجيو تهاجروا لكندا وبغيتوا تعرفوا كيفاش انكم توجدوا الطلب ديالكم. Vous avez envie de mieux comprendre، يعني انتم محتاجين باش انكم تفهموا مزيان entrée express، الدخول السريع، النظام ديال لو سيستيم دو سيليكسيون دي زيميغرون ايكونوميك، النظام اللي كيفاش كيمكن لهم يختاروا المهاجرين الاقتصاديين اللي بغينا نقولوا بهذه العباره. Pour répondre à vos questions, l'ambassade du Canada au Maroc présentera une session d'information le samedi 19 octobre 2019 à Tanger. La participation est sur invitation seulement. La participation قال لك الاشتراك يعني في يعني الامباساد ديال كندا اللي كاينه في المغرب غادي تقدم لكم واحد المعلومات مهمين. السبت 19 اكتوبر في طنجه. لا بارتيسيباسيون اي سور انفيتاسيون سولمون، يعني هاد المشاركه هي كتكون بدعوه فقط، هما يصيفطوا لك دعوه. اذا كيفاش يمكن لك انت تحصل على هذه الدعوه؟ La participation est sur invitation seulement. Le lieu et l'horaire, يعني المكان والتوقيت seront communiqués aux participants retenus. الناس اللي هما غادي يتواصلوا معاهم غادي ديك الساعه غادي اللي هما غادي غيكونوا تختاروا باش انهم يحضروا واللي غيصيفطوا لهم الدعوه غادي ديك الساعه يخبروهم بالتوقيت وبالمكان. Une invitation sera envoyée aux participants qui auront complété toutes les étapes d'inscription et qui semblent mieux répondre aux critères d'éligibilité des programmes d'immigration d'entrée express. هاد الدعوه اللي غادي يرسلوها للمشاركين اللي هما غادي يكونوا كملوا كاع الخطوات ديال التسجيل واللي هما غادي تكون يعني كتستجب للشروط ديال نظام الهجره بالنسبه للدخول السريع. Les places sont limitées إخواني. Les places sont limitées à 250 participants. الأماكن اللي يعني اللي غادي تكون محدودة في 250 مشارك. إلا نتوما مهتمين، si vous êtes intéressé veuillez confirmer votre intérêt en vous inscrivant en ligne. إلا كنتم مهتمين إخواني أخواتي خاصكم يعني تبينوا على الاهتمام ديالكم وانكم تمشيو تسجلوا en ligne. Les conjoints désireux d'y participer doivent obtenir leur propre inscription. C'est-à-dire نتوما ان كوبل خاص الراجل يتسجل والمراه تسجل حتى هي، كل واحد خصو يتسجل، ما تسجلوش واحد وتجيب معاه مرته ويقول غادي تحضر. نو، خاص كل واحد يتسجل باش تحضروا ensemble. Les participants sélectionnés recevront une confirmation de participation qu'ils devront impérativement imprimer en vue de la présenter dès leur arrivée. قال لك المشاركين اللي هما غيتختاروا غادي يحصلوا على كونفيرماسيون ديال الاشتراك واللي qu'ils devront impérativement imprimer، يعني اللي غيكون مستلزم عليهم انهم يامبريميو هذيك الانفيتاسيون باش يقدموها ملي يحضروا المكان الموعد. Ils devront également se présenter environ 45 minutes à l'avance. خاصهم يوصلوا كذلك ومثال 45 دقيقة من قبل، 45 دقيقة قبل. muni d'une pièce d'identité pour avoir accès à nos salles, c'est-à-dire carte nationale, carte d'identité nationale ou le passeport. المهم بطاقة التعريف خص تحضروا بها باش تقدروا الدعوة زائد بطاقة التعريف. La date limite pour compléter l'inscription étendue est le 14 octobre 2019. إخواني
Urgent, urgent, urgent. La date limite pour compléter l'inscription est tendue le 14 octobre. Les invitations seront envoyées à partir du 15 octobre aux participants retenus. آخر أجل باش تكملوا التسجيل ديالكم غادي يكون الى غايه 14 اكتوبر. اليوم احنا اوني لو 9. سارعوا اخواني اخواتي باش تسجلوا. اخواننا اللي هما ميم في الجزائر اللي بغاو يحضروا للمغرب يجوا للمغرب قريبه لهم طنجه دونك يتسجلوا ويجيبوا معاهم ديك الساعه الباسبور ويحضروا اللي بغاو ياخذوا فكره على سميتو اخواننا في المغرب او اللي هما مثلا ولا في الجزائر اللي هما كيتعذر عليهم انهم يمشيو حتى لفرنسا. بالنسبه لي سيونس اللي هما غادي يكونوا في فرنسا هذه فرصه بالنسبه لهم يجيو لطنجه. متفقين اخواني؟ اذا لي زانفيتاسيون سورون انفويي ا بارتير دو 15 ابتداء من 15 اكتوبر. الدعوات والاستدعاءات غادي تكون يعني غادي يبداو يرسلوهم المشاركين اللي هما تقبلوا. دوطخ سيسيون دانفورماسيون سون بروغرامي بروشينمون وغادي يكونوا يعني حصص اخرى ديال لانفورماسيون ديال هذا غادي يكونوا مبرمجين مستقبلا. الوغ ريستي كونيكتي بلوس دانفورماسيون فو سيرو كومونيكي ultérieurement. دونك حتى انا كنقول لكم اخواني بقاو مكونيكتين بقاو متابعين قناه كريم كندا فلوكس اللي كتجيب لكم دائما الجديد. اخواني راه عندي بزاف ما نقول لكم ولكن لسرعه او كيفاش نقول يعني لما انه هذا الخبر كي يحتوي السرعه القصوى حاولت نعطيكم بعد هذه المعلومه هذه تسجلوا في اقرب وقت ممكن اخواني. اذا اخواني الا بغيتوا تسجلوا غادي تجيو لهنا لو لين اللي هو ديستيناسيون كندا فور موبيليتي ومن بعد غادي تنزلوا ها هو غادي نعطيه لكم اخواني. انا غادي نرجع لكم هانتوما اخواني ديستيناسيون كندا فور موبيليتي اللي الناس اللي يقدروا يمشيو لباريس. راه هضرت تكلمت على هذه المساله هذه شحال هذه باريس 15 حتى 17 نوفمبر 2019 بروكسل 19 نوفمبر 2019 داكوغ اخواني اخواتي في غايه السرعه. هذه معلومه مهمه بزاف بزاف بزاف. حتى بالنسبه كنتو طلبتوا انه يعني كيفاش تقدروا تحصلوا على عمل خارج مقاطعه كيبيك. هذه اخواني فرصه اللي كنقول لكم انه مهمه بزاف. الا بغيتوا دي زوفر دومبلوا في مقاطعات من غير المقاطعات الكيبيك اجيو يا اخواني هنايا وغادي تلقاو اوفر دومبلوا غتكليكيو عليه ومن بعد غادي تخرجوا هنايا اخواني اللي كيقلبوا على كاع المعلومات اللي بغاو ديال الاوفر دومبلوا باش تحصلوا على عقد عمل. اخواني انا غادي نقول لكم كاع اللي سميتو المهن اللي هي كاينه. اذا هنا كتختار الميتي اللي بغيتي. كاين ايد دو سوتيان دي ميتيي اي مانوفر كونستركسيون بالنسبه لداكشي ديال البني. ايد انفيرميي ايد انفيرميير aide soignant, aide-soignante et préposé aux bénéficiaires, analyste et consultant en informatique, autres personnels des métiers et personnels assimilés, autres professionnels en thérapie et en diagnostic, boucher, coupeur, coupeuse de viande, الحوت, commerce de gros, boulangerie, الناس اللي خدامين في la boulangerie, la pâtisserie, caissier, charpentier, menuisier, الناس اللي كيخدموا في داكشي ديال l'aluminium, الخشب, النجارة, les chefs cuisiniers, concierge et surintendant d'immeuble, يعني اللي خدامين في concierge راكم عرفتوا concierge, conductrice de camion de transport, الناس اللي هما سائقي الشاحنات رجال أو لا نساء, cuisinier, directeur ou directrice de la fabrication, directeur et directrice de la publicité, du marketing et des relations publiques, directeur, directrice de la restauration et des services alimentaires, directeur, directrice des services d'hébergement, directrice des ventes corporatives, éducateur, éducatrice et aide éducateur et aide éducatrice de la petite enfance. ناس اللي هما في الميدان ديال لا بوتيت انفونس. اخواني اخواتي بزاف نتوما كتستراسلوني وكتقولوا لي على سميتو. ها هو هنا كنعطيكم انا لي تيتر. enseignante au niveau collégial et autres instructeurs instructrices en formation,
bon, Amqaddaïs Nazel, enseignant niveau primaire et préscolaire, service agricole, surveillant d'exploitation, entrepreneur, entrepreneuse et contremaîtresse des autres métiers de la construction, contremaître en charpenterie, gestionnaire des systèmes informatiques, gouvernante principale, infirmière auxiliaire, ingénieur, électricien et électronicien, ingénieur, électricien et électronicienne, ingénieur d'industrie et de fabrication, ingénieur et concepteur en logiciel, journaliste. ومازال اللائحه يا اخواني طويله. الا لقيتوا هنايا الميتي ديالكم انا جاي معاكم وحده. ماشينيست, vérificatrice d'usinage et d'outillage, mécanicien d'équipement lourd, mécanicienne et contrôleuse d'aéronef. الناس اللي عندهم مع الايرونيف ولا داكشي ديال الايرونيف هما الطيارات لي زيليكوبتير اللي عنده فورماسيون في هادشي هذا. الناس اللي خدامين مع لا رويال اير ماروك ما بغاوش يبقاو مع لا رويال اير ماروك وبغاو يجيو يخدموا هنا. اخواني عندكم كونيسونس, عندكم معرفه, ها الفرص قدامكم. mécanicien, réparatrice des véhicules automobiles, de camions. تفكرت واحد الاخت اللي كانت صيفطات ليا السي في ديالها اي لي دوكيومون ديالها بالنسبه للريباراتور وهادشي ديال الفييكول اوتوموبيل. mécanicien, technicien et contrôleuse d'avionique. لافيونيكس اللي متعلق بداكشي ديال الرادارات ديال الطيارات, ها هي ثاني كاين هذا الميتي. ouvrier agricole, عامل في هادشي ديال الفلاحه. peintre et décoratrice, sauf décoratrice d'intérieur. Plâtrière, poseuse et finisseuse du système inférieur et... Attends, je vais voir qu'est-ce que ça va donner. Ça n'a pas donné en fait grand-chose التتمة ديال هذا, ما عليناش. ندوزو نشوفو هنا préposé à l'entretien ménager et au nettoyage, travaux légers, يعني داكشي ديال التنظيف. الناس اللي مهمه التنظيف, ولكن اخواني خص يكون المينيموم يكون الباكالوريا بالنسبه لهاد لي ميتي هادو, وتكون واحد عامين ديال ليكسبيريونس. غالبا هادو كيطلبوا بحال هكذايا. ندوزو programmeuse et développeurs en médias interactifs, réceptionniste d'hôtel. الناس اللي عندهم فورماسيون في لا ريسبسيون لي زوتيل, لان كاينه مناطق اللي هي معروفه بالتوريزم بالسياحه واللي هي كتقلب على ناس بحال هادو. serveuse au comptoir, aide de cuisine et personnel de soutien assimilé, serveuse d'aliments et de boissons, spécialiste des ventes techniques, commerce de gros, superviseur du service alimentaire, surveillant de la fabrication de meubles et d'accessoires, surveillant de la transformation des métaux et des minerais, المعادن, technologue et technicien en dessin, vendeuse commerce du détail. Donc إخواني, une fois كديروا مثلا, حنا نمشيو مثلا غادي نمشيو بلاتي نجربوا, حنا غادي نشوفوا نوريكم كيفاش نمشيو. باغ اكزامبل غادي نديروا مثلا بوشي باغ اكزامبل, جزار. حنا اختارينا غادي نديروا شيرشي. Offre d'emploi. Il y a actuellement une offre représentant un poste à combler pour le poste boucher ou coupeur, coupeuse de viande et poissonnerie, commerce de gros et de détail. وهذا الشيء هذا اللي كنقول لكم يا اخواني, هاد لي زوفر هادو ما داخلاش فيهم الكيبيك, داخلين فيهم لي بروفانس انجلوفون اللي هما تيبغيو الناس اما يكونوا فرانكوفون, سيتادير هي فرانكوفون هو بس او لا فرانكوفون اي او ميم طون بيلانغ, سيتادير يكونوا بيلانغ يعني كيهضروا الفرنسيه والانجليزيه. دونك هنا كتجي مثلا هنايا نشوفوا هنايا بوشي, هيا بوشي غادي نشوفوا نومبر دو بوست. هنا كاين اوفر, فين كاين لو ليو دو ترافاي, فين في نيو برونزويك, نوري اس دو نوفو برونزويك. ها هما هنايا افيان. اوكي, هذه لو سيت دو غوفرنمون دو كندا ها هو دارو, ولكن هنا تيقول لك لي رونسيغمون سور لي امبلوا كونتوني دون سيت باج sont fournis par des employeurs externes au gouvernement du Canada et que بينا هما اللي مسؤولين على هاد لي زوفر هادو. داكور, دونك هنا الا كليكينا على هاد بوشي باش نشوفوا شنو غادي تعطينا. شوفوا اخواني, ديسكريبسيون, الوصف ديال هاد الميتي مثلا اشنو كيدير. في لا كوب دي ديفيرونت فيوند فوندو بار سون ديبارتمون سولون لي تكنيك ريكيز بور شاكين دوطر. حنا خلينا من هاد الوصف شنو كيقطع الجزار, عارفين الجزار شنو تيدير, ما عندنا ما ندير. ديبلوم, هنا فورماسيون بروفيسيونيل, سو ديبلوم ou cette formation est exigée. اوكي, خص تكون لا فورماسيون. كاباسيتي لانغويستيك, هنا النيفو دو فرونسي كيقول لك
هنا خص يكون bilingue. Langue française est exigée. Niveau d'anglais bilingue. La langue anglaise est souhaitée. Donc هنايا الاخوان اللي هما عندهم الفرنسي والانجلي وعندهم حرفه ديال الجزائر يقدروا يمشيو لنوفو برونزويك. ها اخواني كتقلبوا على لي زوفر دومبلوا. كريم اللي في قناتكم العزيزه كريم كندا بلوتو كريم قناه كريم كندا فلوجز جاب لكم اخواني الكادو اونور. Expérience professionnelle, domaine d'expérience professionnelle, هنا شنو دايرين لك؟ Nombre d'années d'expérience professionnelle demandée, durée minimum 2, c'est-à-dire 2 ans, تكون عامين على الأقل. Cette expérience professionnelle et sa durée sont exigées. Contrat, type de contrat, النوع ديال الكونترا كي داير؟ contrat à durée indéterminée. ما فيهاش مثلا شهر ولا 4 شهور، indéterminé, c'est-à-dire تبقى خدام معاهم حتى لا روتريت. D'accord? Rémunération, les informations sur le salaire sont confidentielles. هنا قال لك بالنسبه للصالير هنا كونفيدونسيال، هذيك من طبيعه الحال ملي كتكون تحاور معاهم كتفاوض معاهم على الصالير ديالك. داكور. لوجمون هنايا تعطيك حتى واش اللوجمون فورني. بالنسبه هنايا افونتاج هنايا اللوجمون فورني كيقول لك لا. بريزون شارج دو فواياج لا. ديميناجمون بري اون شارج لا. يا ريت يعطيوكم لوفر اسيدي نتوما تخلصوا داكشي با بروبليم. داكور. عطيتكم اخواني اكزامبل بالنسبه لسميتو. الا بغيتو تزيدوا تعرفوا تفاصيل اخرى على هذا مثلا هذا بالنسبه لهذا لو بوست اللي هو بغى يبوستولي ليه كومبيتونس ريشيرشي اورينتي فير لو كليون بون ابيليتي دو كومونيكاسيون، يعني تكون عندك القدره باش انك تتكلم وتحدث وتكومونيكي. اسبري ديكيب، الروح ديال الجماعيه، الانيسياتيف البادره، لوتونومي، تكون يعني اوتونوم ما تحتاجش واحد يبدا يوريك شنو دير. اكزيجونس شنو المطلوب؟ فورماسيون امبوشري، تكون عندك فورماسيون امبوشري. اكسبيريونس ديال عامين dans un poste similaire serait un atout important. يعني يكون افونتاج لو انه كان شي هذا يعني عندك تجربه في حاجه اخرى. النوع ديال البوست طون بلان اورير دو ترافاي، كاين جور وكاين سوار et fin de semaine. قال لك nous remercions toutes les personnes de leur intérêt mais seules les candidatures retenues seront contactées. Merci de rajouter le numéro d'offre lorsque vous postulez. اخواني دونك هنايا دي مهمه، مي سول لي كونديداتور روتوني سورون كونتاكتي، ستادير الناس اللي هما يتقبلوا هما اللي غادي كونتاكتيهم. الا ما كونتاكتاوكش صافي دير كان نتايا راك تو ني با سيليكسيوني. الو قلب على حاجه اخرى يا اخي. ابخي او يا اختي ليو دو ترافاي نوفو برونزويك نورث دو نوفو برونزويك. هنا الا بغيتي سميتو هنا كتجي هنا كدير جو فو ديبوزي ما كونديداتور بور سو بوست. هنا الا ما كنتيش يا اخي ويا اختي مسجل، فاش كتكليكي هنا ملي الا كنتي مسجل هي كتكليكي كيمشي هذاك ديريكت لومبلويور. سينو الا كليكيتي اشنو غيعطيك؟ ملي كتكليكي تيجي تيقول لك كونديدات فوتر كوريال، كدير هنا الكوريال ديالك، كتجي هنايا اونتري لو كود دو سيكوريتي سي دوسو. هذا الكود هذا دو سيكوريتي كتحطو هنا وكدير سو متر. اوكي ملي كدير سو متر هنا الا مثلا ها انت سيبوزون درتي ندير مثلا انايا ايميل ديالي باغ اكزومبل. اوكي نجي ندير هذا لو كود اللي هو ام جي 5 زد بي وندير سو متر. شوف شنو غادي يعطيني. Avant de pouvoir déposer votre candidature pour un poste, vous devez vous inscrire sur le site de Destination Canada. Cliquez ici pour accéder à l'inscription sur la page d'accueil. هنا الا مثلا ما كنتيش مسجل تسجل، جي هنا وكليكي. ملي كتكليكي هنا ملي كتكليكي اخواني هنا كتجي ها فين كانديدا. Comment s'inscrire et recevoir une invitation au forum. Et donc, هنا كتكليكي sur candidat وهنا تيشرح لك كيفاش دير تتسجل. Avant de vous inscrire تيقول لك فوالا خص يكون عندك كومون الاولى commencez dès maintenant à rédiger votre curriculum vitae en français et en anglais ainsi que votre lettre de présentation selon le format canadien. ومن بعد ثاني حاجه indiquer une ou deux professions dans lesquelles vous avez de l'expérience. Consultez la classification nationale des professions CNP, classification nationale des professions باش تشوف لو بوست ديالك اللي نتايا هذا. 3 déterminez votre niveau de compétence en anglais et en français au moyen de l'outil d'auto-évaluation en ligne. ومن بعد assister à une séance d'information sur l'immigration au Canada. 4 en amont du forum. Il vous est impossible de prendre part au forum qui aura lieu à Paris et Bruxelles. Naviguez le site des services publics de l'emploi de votre pays de résidence pour voir si les postes qui vous intéressent sont affichés. إلا صعب عليك أنك تمشي مثلا لباريس ولا بروكسل لأنه حيت كاين الفوق باريس وبروكسل اللي هما هنايا. أنا ما نوريهم لكم إخواني. فين هما؟
هيا هنايا باريس وبريكسل الا تعذر عليك ديك الساعه اشنو تيقول لك suivre alors كيقول لك naviguez le site du service public de l'emploi de votre pays de résidence pour voir si les postes qui vous intéressent sont affichés. Inscription. Souhaitez-vous participer à la prochaine édition des Destinations Canada for Mobilité? Nous devons vous inviter pour que vous puissiez participer. قال لك حنا خصنا حنا نعطيوك دعوه باش انك تشارك. Vous recevrez une invitation pour participer au forum si vous répondez à l'un des critères ci-dessous. كيخصك تحصل على الدعوه كيف ما قلت لكم من الاول. Si votre profil évalué par les services publics d'emploi correspond aux compétences et à l'expérience recherchée par les employeurs, vous avez déjà un profil entrée express, vous possédez déjà un permis vacances-travail, vous répondez aux exigences d'admissibilité pour immigrer au Canada à l'extérieur du Québec. Donc, inscrivez-vous et demandez à participer. هنا كتكليكي على هذه ها انتم اخواني هنايا كيفاش التسجيل انسكريبسيون السميه الكنيه السميه الكوريال جو سوي انتريسي كدير هذا ومن بعد كدير فاليدي صافي ومن بعد كتجيك الامور. اذا اخواني نتمنى من الله ما نكونش ثقيل عليكم ولكن الا تبعتوا هذه المعلومات يا اخواني راكم غادي توصلوا لشي حاجه اللي هي غادي توصلكم البر الامان واللي تخليكم تقطعوا البحر داك المحيط الاطلسي وتجيبكم حتى لهذه الدوله اللي كتعترف بالقدرات ديالكم واللي تساعدكم باش انكم تلقاو مستقبل اللي هو يكون جميل وجميل. اخواني نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، وإلا كان شي استفسار اخر من بعد ونتواصل معكم.